A gas flows smoothly through a pipe that expands from having cross-sectional area of 0.1 meter square يبقى ديت A1 to having a cross-sectional area 0.15 meter square يبقى ديت A2. The gas enters the pipe moving at 1.4 meter square يبقى ديت V1 meter per second sorry, and leave it moving at 1.2 meter per second يبقى V2 equals 1.2 meter per second. The density of the gas as it enters the pipe is 0.98 يبقى ديت الدنسيتي بتاعته وهو داخل 0.98 كيلو جرام per meter cube. How much does the gas decrease in density between entering the pipe and exiting it? هي مسألة شكلها يخض، هي بس عايزة طالب يكون فاكر البروف بتاع continuity equation. الفكرة في البروف بتاع continuity equation إن إحنا كنا بنوصل لحتة كنا بنقول فيها إن QM1 equal QM2 يعني رو A V equals رو A V وكنا بنشيل رو مع رو عشان هو incompressible. إنما هنا هو مش incompressible، هو compressible لأن الدنسيتي اتغيرت، يبقى ما ينفعش يروحوا مع بعض. يبقى أنا هرجع أعدل الكونتينيوتي equation وأحط لها الرو تاني. هي دي الفكرة في المسألة، إن هي عايزة واحد يكون فاهم البروف مش إزاي، وفهم إن هنا حصل compressibility، يبقى معنى كده إن الدنسيتي ما ينفعش تتشال، وهرجع تاني للأصل بتاعها. أنا عايز الدنسيتي التانية الجديدة يبقى رو 2 هتبقى ايكوال رو 1 A1 V1 وديت اهي رو 1 عشان الجيفنز تبقى مظبوطة قدامكم over A2 V2 يعني ايكوال 0.98 times 0.15 sorry 0.1 times 1.4 over 1.2 times هي A2 ب 0.15 معلش انا بدلت A2 V2 مش فارقة. هنشوفها بكام؟ يبقى كيلوجرام بير متر كيوب. هو اللي طالبه مش الدنسيتي الجديدة، هو طالب الديكريس ان دنسيتي بالظبط كده، يعني رو هو عايز التشينج اللي حصل في الدنسيتي او الديكريس اللي حصل في الدنسيتي اللي هي هعمل ده ماينس ده، هي رو 2 ماينس رو 1 يبقى 0.98 ماينس 0.76 علشان هو لو عملت دي ماينس دي هتطلع نيجاتيف، انا عايز الحته اللي قالها وخلاص فبعمل دي ماينس دي، فديت كده تبقى ايكوال 0.22 كيلو جرام بير متر كيوب.